انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي أخبار تتحدث عن زواج الفنانة البحرينية حلاء الترك من نجم سعودي شهير، وهو ما فاجأ الجمهور. وضجت مواقع التواصل بخبر زواج حلاء الترك بعد تداول هاشتاغ تحت عنوان زواج حلاء الترك، فيما جاءت التعليقات بالمناصفة بين مكذب ومصدق. واستغل بعض النشطاء الهاشتاغ وقاموا بتداول صورة لعروس يوم زفافها يجمعها الكثير من الشبه مع نجم الشابة حلاء الترك، وعلقوا ساخرين: المهر سيارة من ذهب. وانهالت عليها الأسئلة حول هوية عريسها من جانب محبيها، فيما عبر البعض عن استيائه بسبب تفكيرها في تلك الخطوة وهي ما زالت في عمر المراهقة. وتبلغ حلاء الترك من العمر حاليا 20 عاما، حيث أنها مواليد 15 مايو 2002. من جهتها قامت حلا بحسم الموقف قائلة: يا جماعة اللي بتويتر هدوا اللعب شوي، لا انخطبت ولا تزوجت ولا شيء. ويبدو أن العريس المزعوم كان نجم السوشيال ميديا السعودي ريان جيلر، الذي علق بدوره حقيقة خبر زواجي من فنانة كذب لإيقاد شائعة نائمة موجودة سابقا. استهدوا بالله. يشار إلى أن خبر زواج حلاء الترك وريان جيلر أثير أكثر من مرة في الإعلام، حيث أن حلاء الترك سئلت عنها في إطلالة لها مع والدتها في بث مباشر عبر سناب شات، لكن تم نفيها بشكل قاطع. والجدير بالذكر أن آخر أعمال حلاء الترك كان مشاركتها في فيديو كليب ليالي الصيف إلى جانب الفنان جاد شويري، الذي أشرف على كتابة وتلحين كلمات الأغنية بالإضافة إلى إخراجها.